أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، بني، أسود، أبيض، وردي، بنفسجي. نحن الألوان. في التفاح أنا موجود، في الكرز أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أحمر، نعم أحمر. في الجزر أنا موجود، في البرتقال أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ برتقالي، نعم برتقالي. في الليمون أنا موجود، في الموز أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أصفر، نعم أصفر. في الأعشاب أنا موجود، في الأشجار أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أخضر، نعم أخضر. في البحر أنا موجود، في السماء أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أزرق، نعم أزرق. في الخشب أنا موجود، في الجراء أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ بني، نعم بني. في الغراب أنا موجود، في الفحم أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أسود، نعم أسود. في الحليب أنا موجود، في الأسنان أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ أبيض، نعم أبيض. في الأزهار أنا موجود، في المظلة أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ وردي، نعم وردي. في الباذنجان أنا موجود، في العنب أنا موجود. من أكون؟ من أكون؟ بنفسجي، نعم بنفسجي. نحن الألوان. سنتعلم اليوم معا أصوات الحيوانات، وعليكم مساعدتي في معرفة اسم رأس، ثم الكتفين كتفين، الركبة وأصابع قدمي قدمي، عينان. حافلة، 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 حافلة.